كورة يتابع ردود أفعال جماهير القوة الجوية بعد التعادل مع الزوراء. ايوب اوديشو، ايوب اوديشو، احفظ تاريخك واطلع. عندك نجوم، عندك لاعبين منتخب وطني وفريق متصدر، يعني قدرتك مع احتراماتي للفرق المحافظات، قدرتك على فرق المحافظات. والله الصراحة اداء سلبي بالنسبة للفريقين وعلى اللاعبين، الفريقين يراجعون نفسهم لان المستوى ما يليق بهذا الجمهور، 40,000 حاضر واداء سلبي وكرات عالية وبين قوسين شوت وتلاق. راضين الحمد لله، بس الحكم الزوراء، بس اخر الزوراء والله جزاء. hard luck للفريقين على هذا الاداء السلبي، مباراة يعني مو مال كلاسيكو، تحكيم سيء وتذكره 10 غالية. انا اشكر ابو العبد. اريد اقول كلمة جماهير الزوراء، اريد اقول كلمة، انت من تحكي علي، انت يا مركز، انت مركز ثالث، من توصل لي الله تحكي. عمي من يمك، والله احسن من يمك، والحكم جامل، والحكم كل خميس بكربلاء، عمي بعد لا تروح كربلاء.